أيها الناس، إن أمير المؤمنين أطال الله بقاءه قد ولاني أمركم وأمرني بإنصاف مظلومكم وإمضاء الحكم على ظالمكم، وأخبركم أنه حين ولاني عليكم قلدني بسيفين، سيف الرحمة وسيف العذاب والنقمة. أما سيف الرحمة فقد سقط مني في الطريق فأضعته، وسيف العذاب والنقمة فهذا هو. أنا ابن شلا وطلاع الثنايا، متى أضع العمامة تعرفوني. يا أهل الكوفة، إني والله لأحمل الشر بحمله وأجزيه بمثله، وإني أرى أبصارا طامحة وأعناقا متطاولة، وإني أرى رؤوسا قد أينعت وحان قطافها، وإني لصاحبها، كأني الآن أنظر إلى الدماء تترقرق بين العمائم واللحى. إني والله يا أهل العراق ومعدن الشقاق والنفاق ومفاسد الأخلاق، قد فتشت عن تجربة وجربت إلى الغاية القصوى، فإن أمير المؤمنين أطال الله بقاءه نثر كنانته بين يديه فعجم عيدانها فوجدني أمرها عودا وأصلبها مكسرا فرماكم بي، لأنكم أوضعتم في الفتن ومراقد الضلال وسننتم سنن الغي، وإني والله لألحونكم لحو العصا ولأضربنكم ضرب غرائب الإبل، وإني لا أعد إلا وفيت ولا أهم إلا أمضيت ولا أخلق إلا خربت، ولأهبرنكم بالسيف هبرا يدع النساء عياما والولدان يتامى. إن أمير المؤمنين أمرني بإعطائكم أعطيتكم وأن أوجهكم لمحاربة الخوارج مع المهلب، وأقسم بالله العظيم لا أجد رجلا تخلف بعد أخذ عطائه ب3 أيام إلا سفكت دمه وانتهبت ماله
وهدمت داره